في خطوة مهمة جدا نحو دور الثمانية من البطولة العربية، الزمالك المصري بيفوز على الاتحاد السكندري التونسي اللي مش مصري خالص، مش ده اللي نعرفه خالص، 1-0 خارج الديار وبيستنى مباراة العودة. مباراة النهاردة اثبتت لي ان الزمالك مش عنده بس مشكلة جينية في اللعب مع العرب، لا ده عنده مشكلة مع المسميات كمان. في اخر مباراة الموسم اللي فات قدام الاهلي بعد ما كسبنا 2-1، مرتضى منصور قال جملة مهمة جدا. قال مش الاهلي بطل الدوري؟ فالمراسل قال له اه، قال له انا كسبت بطل الدوري؟ قال له اه، قال له اذا انا بطل الدوري، وقام مودي وشه الناحيه الثانيه كده. واحنا مرتضى منصور مش احسن مننا في حاجه. مش الاتحاد ده طلع الترجي وكسب الاهلي والاهلي والترجي هيلعبوا نهائي افريقيا، يعني بطل افريقيا هيكون واحد من الاثنين واحنا كسبنا الاتحاد يبقى احنا ابطال افريقيا، مش محتاجه حاجه. استنى اودي وشه الناحيه الثانيه. انتوا لسه مع تكتيك يا يحيى. قبل ما نتكلم في الماتش عندي كلمه بس عايز اقولها لمسؤولين الزمالك. لو انت مش متاكد من حاجه بنسبه 100% او عندك شك 1 من 10% ان هي مش هتحصل، ما تتكلمش فيها. انت ما سبتش اي وسيله اعلاميه لما طلعت وقلت فيها ان احنا هنلعب بالتيشيرت الجديد قدام الاتحاد في البطوله العربيه، وما حصلش. وعيب جدا لما يبقى نادي بحجم نادي الزمالك وبقيمته يحصل له مشكله في الجمارك. ما بتحصلش مع الفرق الكبيره، ودي مش اول مره تحصل، بس يا ريت تكون اخر مره. وبالنسبه لموضوع السوبر السعودي المصري قدام اتحاد جده، فده مسؤوليتكم 100%. وعلى غرار سيناريو ال5-1 وعكس بداية مباراة الانتاج نهائي، الزمالك كان نازل فرض اسلوبه وهيمنته بحثا عن هدف مبكر، عشان عارفين كويس الهدف المبكر بيسهل علينا الموضوع ازاي، وشفنا في ماتش الدوري. ما عرفناش نجيب جول بدري، بس نظام الضغط وفرض الاسلوب في اول المباراة كان اكتر من ممتاز حرفيا. وكعادة جروس بيبتدي ب 4-2-3-1 المقدسة، وابو الاجناش في حراسة المرمى اللي يعتبر ما اتحطش في اي اختبار حقيقي باستثناء تفادي خبطات وصدمات خالد قمر بس. قدامه على اليمين حمدين الرايق، جنبه محمد عبد الغني اللي مستواه بيزيد كل يوم عن التاني وبيبني شخصية قوية جدا، باستثناء لقطة صغيرة كده هنتكلم عليها في وقتها. جنبه محمود علاء، جنبه صاحب المؤشر اللي دايما في صعود بهاء مجدي. في النص طارق حامد، جنبه واحد غريب جدا، يا في مستواه وواثق من نفسه ثقة زيادة عن اللزوم لدرجة انها بتضر، يا اما بعيد خالص وتايه. الغريب بجد ساسي. على اليمين ابراهيم حسن البعيد جدا عن مستواه، في النص محمد ابراهيم اللي ما كانش حلو ولا وحش، ناحية الشمال كهربا، تحت مهاجم وحيد كاسونجو. في اول نص ساعة كيمياء لاعبي الزمالك كانت عالية جدا، كان في انسجام كبير جدا، مفيش طمع، مفيش انانية، حافظين بعض، في جمل كتيرة محفوظة بتطبق. كنا في حالة فقد الكورة كانت لاعبي الزمالك بتعمل زي الكماشة كده على اللاعب اللي معاه الكورة من الاتحاد، ما يعرفش يباصي، ما يعرفش يرفع، ما يعرفش يعمل كورة طولية، ما كانش بيعرف يتصرف في الكورة نهائي. وفي حالة مكسب الكورة كان لاعبي الزمالك بينتشروا انتشار ممتاز في كل مكان في الملعب. كيمياء لاعبي الزمالك كانت عاليه جدا والانسجام كان عالي قوي، بس اكبر ميزه بجد احنا طلعنا بيها من الماتش دوت ان احنا كنا بنقابل من بدري جدا. احنا كنا بنقابل لاعبي الاتحاد من الثلث الاول في الملعب بالنسبه للاعبي الاتحاد، والثلث الاخير بالنسبه لنا. انك تقابل من بدري اكبر لاعبي الاتحاد على الرجوع للخلف، مش بس كده، اللي خلاهم يغلطوا كمان. الغلط دوت خلى فيه دربكه في كل خطوط الاتحاد. والمكسب الاكبر ان كل خطوطك كانت قريبه من بعض. شفنا محمود علاء على خط النص، شفنا محمد عبد الغني يا دوبك قبل خط النص، شفنا خط نص الزمالك في نص ملعب الاتحاد والهجوم على حدود ال 18 وجوه ال 18. اكتر حد كان مبسوط بالزحمه دي كان ساسي، لانه كان عارف انه لو اتحرك في لاعب تاني هيغطي مكانه. شفناه بيمرر، شفناه بيستلم ويسلم، شفناه حر بيدي كور طوليه، بيروح بيشوط من على حدود ال 18، بيخش ال 18 ويقف على حدود ال 18 كتير. ماتش النهارده والماتش اللي فات بين لي ان كاسونجو بدا يكون محطه قويه جدا للثلاثي اللي تحتيه سواء داخل ال 18 او براه. شفنا تريحته الكهرباء، شفنا الوان تو اللي حصل، والهجمه ضاعت من كهرباء، بس مش دي الفكره، الفكره انها اتكررت كتير سواء مع كهرباء او ابراهيم حسن او محمد ابراهيم. بعد اول 5-6 دقائق في الماتش الريتم قل شويه، كان في عشوائيه كبيره بتحصل بين الفريقين. ميزه الزمالك ما قلتش ان هو فرض اسلوبه وفرض ضغطه والكلام ده كله، بس الريتم قل شويه. ادينا فرصه للاعبي الاتحاد ان هم يمرروا كتير وان هم يفرضوا نوعا ما اسلوبهم، بس الحمد لله الموضوع ده ما استمرش كتير ورجعنا فرضنا اسلوبنا والريتم تاني. لسه الجبهه اليمنى للزمالك المتمثله في حمدي النقاز وابراهيم حسن هي مصدر الخطوره الاكبر. على الرغم من ابراهيم حسن انه كان مقفول عليه سواء من ناصف او من البديل، وان كان سيسي معطل حمدي النقاز كتير جدا، بس هي كانت مصدر الخطوره وقدرنا نسجل من الناحيه دي برضه. سيسي لعيب كبير جدا، انا من زمان جدا ما شفتش لاعب في الدوري المصري محترف عنده الامكانيات ديت. لعيب بيلعب بجسمه كويس جدا، بيموه كويس جدا، قوي جدا، وحريف حريف حريف بجد. في كوره في الدقيقه 14 انا حرفيا قلت لبهاء مجدي ماي هات اوف تو، اللي هو انا برفع لك القبعه بجد. لاعب الاتحاد داخل على بهاء مجدي معاه الكوره، لاعب تاني فتح له مكان، ما باعش نفسه. اول حاجه عملها بص على تمركز المدافعين وراه، لقاهم متمركزين كويس، فضل واقف لغايه ما لاعب تاني جه قفل معاه والكره اتقطعت بكل ذكاء. بجد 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 برافو يا بهاء.
الكره دي واحنا بنطلع بيها اتقطعت واترفعت جوه ال 18. محمد عبد الغني بكل ثقه وهدوء اداها الجنش على حدود ال6 ياردة. محمد عبد الغني مستواه بيزيد جدا وشخصيته بتتبنى بجد بطريقه كويسه جدا، بس انا عندي معاه مشكله صغيره. انا كمدافع لما اجي امسك مهاجم بقف في ظهره دوت في اغلب الاوقات، بس مش دايما. ممكن اسبقه، ممكن اقف كتف بكتف معاه على حسب وضع كل كوره. انا واقف في ظهره اقف مرخم عليه، مش واقف في ظهره مديله اريحيه ان هو يستلم ويسلم او يستلم ويلف، لا ما اديلوش حريه، لازم اكون ارخم شويه من كده. خطر الركنيات قل نسبيا عن مباراه الانتاج، بس كان في حاجه غريبه جدا، الركنيات كلها من ناحيه اليمين كانت مختلفه خالص عن الركنيات كلها ناحيه الشمال. من ناحيه الشمال كان محمد ابراهيم بيرفع دايما، بيرفعها على البعيده على دماغ محمود علاء، الكره دي اتكررت كتير جدا وفي كره منهم جت في العرض. ابراهيم حسن سواء كان في الركنيه او بره الركنيه رجليه مش مظبوطه خالص، بيفكر كويس جدا وعارف هو عايز، يعني انا فاهم دماغه عايز يعمل ايه بس ما بيعرفش ينفذ. في كوره كاسونجو قطع على القريبه، قطعه ممتازه جدا، ابراهيم حسن كان عايز يعملها بكرفايه كده زي ما بيتقال عليها موزه بس لبره، قام حاططها في ايد السنفولي. حاول تظبط النقطه دي يا ابراهيم. بذلنا مجهود كبير جدا اول نص ساعه، فكان طبيعي ان الريتم يقل، خصوصا ان احنا ما قدرناش نحقق الهيد تارجت او الهدف الرئيسي اللي هو احنا ما قدرناش نجيب جول بدري. اخر ربع ساعه في الشوط الاول الماتش بدا يقف كتير، احتكاكات كتير، فاولات كتير، الاتحاد بدا يخش الجيم، بدا يفرض اسلوبه، بدا ينتشر كويس واللعيبه بتاعته تفرض اسلوبها. نزلنا الشوط الثاني محتفظين بنسبه كبيره جدا من قوى الزمالك في اول نص ساعه في الشوط الاول، في انسجام كبير بين اللعيبه، كيمياء اللعيبه عاليه جدا، حافظين بعض في جمل بتتنفذ، ساسي بيمرر، بيستلم، بيضيع كوره في اول الشوط الثاني. بجد كهربا ملوش حل في الفرديات، مفيش حد يقدر عليه، بس تعالى كده في اللمسه الاخيره محتاج اعاده تاهيل. محمد ابراهيم اللي ما كانش حلو ولا وحش بدات الكره تطول منه وبدا يساعد لاعبي الاتحاد على استخلاص الكوره، بيفقدها كتير جدا وخلى لاعبي الاتحاد تفرض التكتلات مره ثانيه. درجه الاستيعاب عند جروس زادت جدا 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 عن اول ما جه. لاحظ ان لاعبي الاتحاد بداوا يفرضوا التكتلات مره ثانيه، داخلين على اخر نص ساعه من الماتش ده منعطف اعوذ بالله ممكن بقى ايه يخش في تعادل، لا يخش فينا جول وحوار كبير. قرر انه يسحب محمد ابراهيم وينزل ايمن حفني اللي حتى لو في اسوأ حالاته بيكون ترمومتر المباراه، وبيحول الطريقه ل 4-4-1-1 مع حريه ايمن حفني تحت راس الحربه او على الاطراف او في نص الملعب. برؤيه لاعب كبير محمد عبد الغني بيدي كره طوليه لحمدي النقاز اللي ما كانش في موضع تسلل خالص، بياخد الكوره بيقطع على ال 18 من ناحيه اليمين وبيعرض الكوره لكاسونجو اللي ماشي مبدأ على وشها تنور، على رجلها تنور، على ايديها تنور، رايح متاخر جدا، رمى نفسه، الحارس بيصدها، خبطت في رجله ودخلت جول. بس ده ما يمنعش بجد ان كاسونجو بيتطور كتير جدا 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 عن بدايه الموسم. ده كفايه حركته مع امير عزمي بعد الجول، ده بينط وده بينط، كاسونجو طيره. بعد الهدف العصبيه والنرفزه بدات تسيطر على لاعبي الاتحاد، بداوا يخرجوا بره الجيم، لاعبي الزمالك بداوا يمرروا كتير جدا على اساس ان هم يمسكوا بعصب الامور. حلمي طولان قرر انه ينتحر كرويا او يجازف مجازفه مشروعه، بيشد داوودة افضل لاعبي الاتحاد في المباراه اللي كان حرفيا راس لاي اتنين موجودين في الملعب، كان رابط خطوط الاتحاد جدا ببعضها، وينزل احمد الالفي بيشد لاعب من خط النص وبينزل لاعب بميول هجوميه. وعشان درجه الاستيعاب عند جروس زادت كتير جدا عن الاول، قرر ان هو يرد على التبديل بتبديل في درجه عاليه جدا من الذكاء، كان غرضه التنشيط وان هو ينزل نفس جديد، بيشد كهربا وبينزل عنتر، مع ان كنت اتمنى ان يكون التبديل زيزو ومش مكان كهربا، لا كان يبقى زيزو مكان ابراهيم حسن، تامن خط النص، تفصل خط النص بالدفاع عن الهجوم خالص وتعتمد على سرعات كاسونجو وكهربا ومهاره ايمن حفني. شويه نقط هنحاول نلخص بهم الماتش. انا حاسس ان عصام عبده كان بيعلق على الماتش غصب عنه والله، اي كلام بيتقال في اي حته، هنولولو ومش عارف ايه، كاسونجو بقى كهربا وكهربا بقى كاسونجو وابراهيم حسن بقى اساسي، واي كلام اي حاجه وخلاص. بصراحه من بعد ماتش القادسيه كان 0-0 اللي اتلعب هنا في مصر، انا مش حابب تعليق تاني خالص بجد، ما عنديش اي خلق ان انا اسمعك. محمود علاء لسه عنده مشكله في استلام الكوره، في كوره في الدقيقه 26 راح يستلمها اتزحلق، ماشي اتزحلق غصب عنه، في الدقيقه 38 جنش بيديله الكوره هو بيستلمها عشان يباصي للي جنبه شاط الهوا. يا محمود حاول تظبط النقطه دي، العصبيه والنرفزه اللي انت كنت فيها ملهاش اي مبرر، انت راجل لعبت المنتخبات كتير قبل كده، لعبت للشباب ولعبت للاولمبي، يعني يتقال عليك لاعب دولي، حاول تظبط النقطه دي. بهاء مجدي عنده ميزه كبيره جدا، مش عارف في ناس خدت بالها منها ولا لا، لما الزمالك بيفقد الكوره في نص ملعب الفريق المنافس سواء منه او من غيره، اول حاجه بيفكر فيها انه يعمل فاول يعطل الهجمه بذكاء، بجد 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 برافو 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 يا بهاء.
الباكين حمدي النقاز وبهاء مجدي ظبطوا كتير جدا على الاول، عرفوا امتى اطلع وامتى استنى. في كيمياء خاصة وكبيرة جدا ما بين حمدي النقاز وساسي، ما شاء الله. نتمنى الاستمرار بقى وفعالية اقوى. فرجاني ساسي كان واثق في نفسه زيادة عن اللزوم ومش اول مرة. بدأ يدي باصات كتير غلط، بدأ يباصي غلط في اماكن خطيرة جدا. في الدقيقة 38 بيرجع الكرة للمدافع ورا اداها لمهاجم الاتحاد. بلاش كده يا ساسي. العرضيات مثلت علينا خطر كبير، على العكس 90% من رميات التماس للاتحاد السكندري احنا اللي كسبناها من كتر الضغط العالي اللي كنا فرضينه عليهم. اخر حاجة، احنا ممكن ما نكونش لسه وصلنا للاداء الامثل، بس وصلنا لمرحلة ان الايجابيات بقت اكتر من السلبيات بكتير، وان شاء الله اللي جاي احسن. سلامات.